يا بشار، يا بشار، ناولني الهيدا. يا زلمة بتعرفوش تشتغلوا، بتجيبوا البهدل لحالكم ليش؟ ممكن تروق؟ ليش تخلي حالك مشتت هيك وانت بتقدر تختار تخصصك او صنعتك، حتى لو ما كان حالفك الحظ في الثانوية العامة او حتى لو جبت علامة قليلة؟ معهد جالاكسي يلي بضم أكثر من 14 تخصص بيضمن لك تنخرط بسوق العمل بكل حرفية وتميز. بما انك بمعهد جالاكسي انت بالعنوان الصح. تخصص تصميم الازياء يلي بخليك مبدعة ومميزة في عالم التصميم. تخصص صيانة الحاسوب والأجهزة الذكية بيضمن لك احترافك في عالم الصيانة. إذا أنت مبدع بفن الطهي هذا التخصص يستناك. للصبايا وللشباب ابدوا حياتكم العملية بتخصص التجميل من عنا. طلابنا، معهد جالاكسي بيستناكم لحتى تبدعوا في تخصصاتكم. موجود في الخليل، عين سارة، بجانب الخدمات الطبية، مبنى القدس المفتوحة سابقا، الطابق الثاني.